اللهم صل على نبي اشتاق القلب لرؤيته، فهو من أخبرنا عنك وعلمنا كيف نتقرب إليك، وأخبرنا أن نقدم الحمد والثناء بين يديك، وأنك تقبل الدعاء رغم التقصير. يا رب علمنا كيف نتقرب إليك وكيف نثني عليك وماذا نقول بين يديك حتى ترضى عنا، فنحن عبادك المحتاجين إليك ونحن الضعفاء بين يديك. الحمد لله أن أرسلت لنا الرسل واصطفيت خير البشر لحمل رسالة السماء. الحمد لله إننا اتبعناهم وصدقنا بهم وسرنا في طريقهم. الحمد لله على الإسلام آخر الأديان. الحمد لله على التوحيد الذي رفع المكانة ورزقنا به الكرامة. الحمد لله على أن من ملك أمرنا رحيم، وأن من وضع لنا الحدود خبير، وأن الذي يحاسب العباد غفور. الحمد لله على أن من وضع الموازين كريم. الحمد لله على أن الذي يقسم الأرزاق عليم. الحمد لله أن الذي خلقنا ليس بعجول. الحمد لله الذي أمرنا ونهانا وله القدرة علينا صبور. الحمد لله أن الدنيا دار فناء، وأن بقاءنا فيها قصير، وأن الخير بعدها سيسود، وأن الجنة بعدها هي المستقر. الحمد لله على نعمة الموت الذي خلقه الله لينقذنا من العناء ونخرج به من الضيق لسعة العيش والهناء. الحمد لله إنك تقبل القليل. الحمد لله أن معاصينا لا تضرك وطاعتنا لا تنفعك. يا رب ماذا كنا نفعل لو كنت قوي بلا حلم، لو كنت شديد بلا رأفة، لو كنت جبار بلا رحمة. الحمد لله إنك أنت ربنا وسيدنا ومن تولى أمرنا. يا رب يا رب أخطأنا فغفرت، وغرنا حلمك فصبرت. اللهم إنا نسألك بأحب الأسماء إليك وأحب الخلق إليك أن تقبلنا من الشاكرين الحامدين. يا رب خلقت أولادي ونسبتهم لي، وخلقت رزقي وملكته لي، فاجعل اللهم لنا دار في جنتك وصحبة نبيك، وخلقت لنا كلمات نذكرك بها ونتقرب بها إليك، وشرعت لنا منهج يصلح الدنيا والآخرة، وخلقت لنا جنة لتكون لنا سكن، وخلقت لنا نار لتؤدبنا بها. الحمد لله على ما أمرتنا وعلى ما نهيتنا وعلى صبرك علينا رغم تقصيرنا. اللهم كما توليت أمور دنيانا فتولى أمر آخرتنا ويسر الجنة لنا. يا رب لك الحمد على المرض الذي أيقظ فينا الخير، والحمد لله على ضيق الأرزاق التي ارتقت بها النفوس، والحمد لله على المحن التي قوت الإرادة، والحمد لله على الابتلاءات التي رفعت الدرجات، والحمد لله على دعوة لم تستجب حتى نتعلم الأدب ويزول الكبر إلى الأبد، ونذل لربنا وننكسر فنرقى ونقترب. الحمد لله على الفقد لأنه سبب للعطاء، والحمد لله على العطاء لأنه سبب للشكر والامتنان. الحمد لله على كل حال. أصلي على محمد خير من حمدك وشكرك وكان قدوة لنا في الطريق إليك، فعنا اللهم على شكرك وحمدك وبلغه منا السلام.